أطلقت دائرة الأشغال العامة بالشارقة منصة سعادتكم تبدأ من هنا، التي تتوسط مكان استقبال المراجعين في مركز خدمة المتعاملين. وتقدم المنصة التي تستمر ل3 أيام هدايا للمراجعين الذين سيشاركون في استبيان عن مدى رضاهم مع الدائرة. في خطوة رائدة لرفع الإنتاج وتحقيق الرضا والسعادة لدى العملاء، أطلقت دائرة الأشغال العامة بالشارقة مبادرة سعادتكم تبدأ من هنا، وذلك انسجاما مع رؤى الحكومة الرشيدة وتوجيهاتها، خاصة مع إطلاقها مركز خدمة العملاء بحلته الجديدة في المقر الرئيسي للدائرة، والذي حقق العديد من الإنجازات، منها تعزيز الصلة مع الجمهور وتسهيل إجراءات حصولهم على الخدمات والتعامل من قبل العاملين بكفاءة عالية وفق مشروع التميز في خدمة العملاء. بالنسبة لمبادرة سعادتكم تبدأ هنا، تقوم الدائرة في هذه المرحلة بإطلاق العديد من المبادرات التي تهدف إلى إسعاد العميل والوصول إلى أعلى مستويات رضا المتعاملين الخارجيين. والله أنا اليوم زرت دائرة الإسكان، ما شاء الله الكل متعاون معنا، من موظفين رؤساء الأقسام، الكل ما شاء الله بشكل ممتاز. كما أطلقت دائرة الأشغال العامة أول إذاعة للموظفين، والتي تبث شهرياً عبر مكبرات الصوت بالدائرة ولمدة 30 دقيقة، والتي لاقت هذه الخطوة استحسان ومشاركة الموظفين الذين يعدون ويقدمون المواد المطروحة. كما تساعد الإذاعة على إعطاء الفرصة لطرح القضايا والتحديات التي تواجه الموظف، ما يساعد على تخفيف ضغوطات العمل وخلق نوع من الشفافية مع الإدارة. الجميل في هذا البرنامج أن تم الاعتماد على الموارد الذاتية المتاحة في الدائرة، من مخرج، مذيع، أدوات، تكنولوجيا وإلى آخره، كلها داخلية دون الاستعانة بأي جهة خارجية. وأخيراً، تهدف منظومة العمل في دائرة الأشغال العامة إلى تحقيق رضا وسعادة المراجعين، مما ينعكس إيجابياً على الموظف وأدائه في تقديم ما هو مميز وبشكل دوري. تسعى دائرة الأشغال العامة إلى تقديم خدمات وفق أعلى مواصفات الجودة، بالإضافة إلى وضع التدابير التي تجسد أهمية تحقيق السعادة والرفاهية في سياق التنمية المجتمعية. لأخبار الدار، مجد السويدي، الشارقة.